كورندونا تريدون شيئا أزيدكم مربتان ما ركتان وحن جنة ناهين وإنك مقانون إن يقدروا برقاس المؤمنين في جنة لقلي أورنيان ألم تبيض وجوهنا يا رب ميان وجيال كي نو افتيمن وتنجنا من النار نار تادينا ميان نجابت بعدين ونجا إلالين وتدخلنا الجنة جنة تادينا ميان النسينين ما وحكم مقان انتاس وكب حسن ونعمة كوين باحري مرقاس الله أورندونا ها فيكشف الحجاب لأن مركز إلهي كشفك إلهي إسكا قاضي حجابك فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم والنبي يقول أهل الجنة هل لمسين وحقوا قالوا كالقعيلة بدنيهي إلهي تبارك وتعالى جمال كيسية كمال كيسة داوشة ديسي جنة دي جنة بها الماما يعني جنة دي بها اللوبة يعني نعيمتي جنة دي بها الماما يعني مركز إلهي وجه كيسية دات ديسة يقروح ديسية كمال كيسة مركز أركان لذلك علماء الربانيين